الرحيم. ايوا راك حرقتي الغدا يا كابورا وزدتيها ضربتي عينك. جيتي؟ لا مازال ما جيت. اش هاد الريحة؟ حرقتي الغدا عاوتاني. كيفاش هاد عاوتاني؟ مالي كنحرقو كل نهار، راه كنحرقو غير 3 المرات في السيمانة. والله يعطينا وجهك. واشنو درتي للغدا بعدا؟ اللوبيا. والحمد لله اللي تحرقت، وراه الناس اللي مشدودين ما بقاوش ياكلوا اللوبيا. الله يهديك يا كبوره. ايوا خويا قولها لراسك، جيب الصير وانا معاك. جبتي لي شي حاجة نطيبها وما طيبتهاش. جبت لك هاد الفروج، هذا فروج بلدي واكل غالبيو. يلا هاك سيري طيبيه وجيبيه بالزربه للميدان، انا كنساي. ايوا دابا دويتي. الله على القهيوه اللي كتشربها قبل ما تاكل الفروج البلدي. واش داك الغدا مازال ما بغى يوجد؟ وسير بينا الله يرضي عليك. يا ويلي صبر شوية وها هو وجد، ورا الدجاج كياخذ الوقت باش يطيب. تفضل يا مولاي. اش من دجاج؟ هذاك راه فروج بلدي وراعي ال bio. يا بسم الله. شعيبي واش سمعتي هاد الصوت ديال البكا اللي جاي من الزنقة؟ وراه غير كرشي هذيك اللي كتغوت بالجوع. لا ياك ما يكون شي واحد مات وانا غنوض نشوف. ما تبدا حتى نجي. مسكين حليمة واقيلا مات ليها شي واحد. لا حول ولا قوة الا بالله. اش من داك ليا وليدي؟ يا ربي ترجعوا لي يا سالم يا ربي. مسعاية. حليمة مالك اختي؟ ياك لاباس؟ ما لاباس والو يا اختي كبوره، ماشي داو ليا الفروج ديالي. الزيناتو مسكين عندو غاب وفيه شي 5 كيلو وعزيز عليا، ما بغيتش نذبحو يا اختي يا كبوره. واش جيران ولي دا ليا الفروج يرجعوه انا نخلصو فيه. والله يرحم الوالدين. الله يعوضك خير الحبيبة مسكينه. تعطلتي عليا جلستي تحتي. كلشي حليمة مسكينه شنو وقع ليها؟ وسرقوا ليها الفروج ديالها مسعود وقالت لك كان فيه شي 5 كيلو. دخلنا عليك بالله واش هذا فيه 5 كيلو؟ ناني ناري بنادم بشحال كذاب، والكاذب راه ما تيبغيش ربي سبحانه وتعالى. شنو هو؟ عاود شنو قلتي يا الشفار؟ كتوكلني الحرام يا الكافر بالله. عطوني.